كاين شي تصريح، الله ينورك بخير. راه حنا هنايا صافي غادي نتغداو ونريحو ونشربوا كاس. الا هضر الانسان يشارك الفرحه، point final، نشاركوا الفرحه. لا، داكشي ما بقاش داكشي. يجبد له 2016. اخويا شوف. بزاف، ماشي صحافة هذه. حنا في 2021. باش غنناقشوا واحد الموضوع اخر اللي معدن بعباد الله، امتى غتعطيونا انطلاقة للكركارات؟ ها هي ها. لا، غير باش نقول لكم واحد المسألة. اسمع يا استاذ، اسمع، انا تفضل. لا. غير بغيت نقول لكم واحد المسألة. لا، اسمع امونير، اسمع، غير باش نقول لكم واحد الحاجة. يوسف راه تعبان. هذاك الشيء اللي قلنا راه لا يحسن. يوسف. راه مسكين، راه 7 شهور ديال دابا باش نقول لك واحد المسألة. انا شوية كنهضر جيري، انت كنائب جمعيه. نعم. انت يمكن لك تكون تعبان بحاله، ولكن حنا كمناصرين وراي عام يمكن لي نهضر مع الصحفي بالطريقة اللي بغيت انا، لان ماشي تورط. اللي كان منير. ماشي تورطو وما تقدش تمشي عند رئيس الجامعة تقول له هاد سيدي. الحاج، الهضرة تيقول منير راه صح. اتفق معاه. انت ماشي الداخليه، انت غير مرشح. حتى خرج وعاد جا. الراجل اللي جاي يصايد l'ambulance انت وياه، وحنا كي الكلاب كنقولوا بلاتي، شوف. بلاتي. انا ما قلتلكش انت هضر ولا هو، انا ما قلتلكش انتم هضرتوا. لا، الفكرة الصحافي اللي عنده الاستقلاليه. الفكرة وصلت. لا، فهم الحاج، انا ما كنهضرش، انا ماشي كنهضر عفوي، كنهضر قانوني. هاد السيد دار غير خير، ياك؟ انت جاي صايق l'ambulance، عندك وليداتك سمحتي فيهم من اجل اربعة ديال الدواور ولا خمسة كيستافدوا من مورا باسم الجمعيه. انت الوحيد اللي صيفطتي لي انا الوراق ديال الجمعيه، عاقل ولا ما عاقل؟ انت الوحيد اللي جعلتيني انا نفتح قناه. انا غالبا عندي agence معروف، ولكن بقى فيا الحال، كنقول دوك الرؤساء ديال الجمعيات علاش ما مشاش شي صحفي اللي جاي دابا كيحمق الزروال؟ شو ما دار غير خير. احسن العوان والله، بزاف هادشي، والله الا بزاف هادشي والله. بزاف اخا يوسف، والله بزاف اخويا، بزاف هادشي. الله يحسن العوان اخويا، عارفين اخويا يوسف، عارفين. انت راك تنور الراي، انا شريف. صافي، هادشي قطع التصريح، صافي، هادشي اللي كاين صافي. ما كانش تصريح. من بعد نرتاحوا نهضروا. هذا الحاج دابا عاد فاش قلتها له انا، فاش جا السيد عاد جا. لا، راه باش معاهم في الباب. راه مصباح هو تيهضر، راه منين خرج. والله الا ملي خرج هو كيهضر مسكين، من باب الحبس هو كيهضر. علاش ما تعرفش الزروالي من 2016؟ انا كنت في الحبس في 2016، درت عقلي في 2019، تفرجت فيه، بان لي انسان مزيان، قلت واخا نهزلو غير الصح يتبعو. انا كنت ديالو حتى شغله، وواحد كيحكم عليك خصك تعرفو في 2016. هو هذا السؤال المطروح. حنا في 2021، حنا في 2021، 2016 ولي العهد راه كان كيحسن عندي، دابا كيدير الشرطة تبع اللوط تبع اللوط. وهذه هي الحقيقه. انا كنعرف الصحفي، انا هز جيت نسول الزروالي وحنا كنناقشوا على الجمعيه، يقولوا اش يا استاذ، انت رئيس جماعه. وانا هضرت حتى على المدير ديال الضرائب ديال الجمارك خصو يمشي للحبس، يمكن راك راه سمعني الحال. وانت عطيتي l'ambulance دخل وكتقول جمعية غير مرخصه. خص اذا كان مخالف للقانون خص الحاج يمشي وانت تمشي والمدير ديال الجمارك والرؤساء الجماعه، هذا دريوي. ولكن شكون اللي قال؟ شكون؟ لا. لا، ما كنهضروش مع الدكتور. الحاج، الحاج. لا، دابا. منير ما غاديش تفهموا كيف تيهضر. فهمت. obligé. بالعامه ملي تتابعك باش ينصب هذا السيد خصو obligé يدير لك بانه رئيس الجمعيه. الجمعية ما سولنيش، قادر تخاف عليها كاع. منير اش قال لك؟ قال لك مودي بان هذا السيد كيقولوا جمعية ما كاينش، كيف دار تدخلت l'ambulance؟ شكون اللي قال ما كاينش؟ شكون؟ شي رئيس الجماعه؟ كلشي الان ماشي رئيس الجماعة. كلشي اللي كانوا كيطعنوا كلشي. المعارضين هما اللي قالوا. لا، ماشي معارض. لا لا. واش ما كايناش؟ الله، ولكن استاذ حليم عطى السيد الرئيس، قال له ها هي الرخصة ديال فرنسا، اسم الجمعية الملكية المغاربة الاوروبي، ديروا وقفات. السيد الرئيس قال له هادشي ما كاينش عندي في الملف. زاد عطاه التصاور، جمع كلشي، رجع للتصويره، عجبات ولا تيشوف. الزروالي. قال لي، قلت له السيد الرئيس كون ما كانش عندنا حنايا فرنسا كيفاش هذاك المرخص؟ قال لي انت هضرت على الجمعيه. لا لا لا، بقات المتابعه، بقات المتابعه. الزروالي، اللي ما كيعرفوش هاد الناس كاملين، مع كل احتراماتي، ما عرفتش اللي قاري القانون ولا ما قاريش، الافعال ديال الجرم كاينين ثلاثه، ولو ما تكونش مرخصة داخل ارض الوطن. كاين الفعل القانوني وكاين الفعل المادي. وكاين الفعل المعنوي. اش كيقول الفعل المعنوي؟ حسن النية وسوء النيه. هاد السيد.